خويا انا داري انحرقت وما عنديش وين نروح. ال maire ما جا، ما حوست عليا، ما عرفني وين راني. جا الشاف دايرة قال لي دبري على روحك ولا روحي كري، وانا ما عندي والو، كلشي نحرق لي وكلشي راح لي. الحمد لله غير وليداتي سلكوا لي، حمدت ربي وشكرته. كنت شوي النار prise درتها كلشي شحال ما قعدت فيها والو، كلشي نقدا. ومي روحت نشوف معاهم ما جا لا سلطات لا maire لا والو، غير الشاف دايرة جا وقال لي دبر على روحك كري garage ولا وقعد، وما عنديش وين نروح، راني برا في زنقه. ماشي نسمحوا فيها اللي نديره عندي العمال تاع البلدية وكلش نجم نعاونها باش نعاود لها السكنة تاعها. Je vais la repeindre et avec le service technique et avec le service تاني تاع l'APC pour faire l'installation تاع l'électricité. اللي علينا نديروه.